صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إني فوضت أمري إليك فلا تردني خائبا. اللهم إني توكلت عليك فكن لي خير وكيل ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم إني فوضت أمري إليك فلا تردني خائبا. اللهم إني توكلت عليك فكن لي خير وكيل ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم إني فوضت أمري إليك فلا تردني خائبا. اللهم إني توكلت عليك فكن لي خير وكيل ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم إني فوضت أمري إليك فلا تردني خائبا. اللهم إني توكلت عليك فكن لي خير وكيل ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم إني فوضت أمري إليك فلا تردني خائبا. اللهم إني توكلت عليك فكن لي خير وكيل ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. يا أرحم الراحمين يا